صحة. Ça va mieux؟ برافو عليك. اه بشير بشير. بس عليك اموري، الحمد لله، لاباس. صحة، لاباس. عيط لهم، عيط لهم. هاي صباح الخير. Ça va، لاباس؟ Salut. طيبوك. اهلا بيك صحيح. Ça va، لاباس؟ Ça va، لاباس؟ اجتماع تاع عائلة واحدة اللي باش توقع ال passation ما بين سي رياض بنور وسي شكري الواعر. اليوم انا فرحان ياسر راهو اللي ال passation تصير في l'Espérance بالطريقة هذه. ما نتخيلش وما نتذكرش beaucoup de passations صاروا، quel que soit معناها sur le plan administratif ولا تكنيك، صارت بالطريقة هذه. ان شاء الله هذوما العادات اللي يولوا les traditions تاع l'Espérance. انا عرفت برشا رجال في الترجي الرياضي التونسي، وعرفت برشا ناس منهم الموجودين ومنهم اللي كانوا قبل لاعبيه ومسؤولين، وعملنا برشا نجاحات، وكيف كيف on a eu quelques échecs. هذاك سنة الحياة وهذيك كره القدم. انا باش نطلب معناها من الاخرين الموجودين الكل، احنا راهو اللي يهمنا الهيكل، اللي يهمنا l'Espérance. انتم تعرفوا مدى تعلقنا ب l'Espérance ومدى حبنا للجمعية دي. تقعد هي الفوق. كنا passagers ولا كنا ماناش نبعد، كنا باش نتفرجوا، باش نتبعوا بجوارحنا، وباش نسافروا، باش نديبلاسيو. معناها شيء ما باش يتبدل في علاقتنا مع جمعيتنا. نعرف اللي فما رجال موجوده، نعرف ان العباد باش تحط في قلبها. مازالوا ثلاثة تراح، كملوا لنا العام باهي coupe، زيدوا من عندكم. نعرف في حد ما باش يبخل. ما نجمش راني نوفي، مش نتكلم مقدمه، مش نتكلم، ما نجمش نوفي 17 سنة خدمة في l'Espérance. باش نحاول نكون bref. حصل لي الشرف وشرف كبير باش نلتو معناها في الجمعية دي، باش خدمت في جمعيتي. الحمد لله، معناها نعتبر روحي نجحت. اللي حقت ال coupe لقينا برشا رجال، que ce soit في ال terrain، que ce soit الفوق، que ce soit جمهور اللي عملوا راهو معاكم الجمهور. وخليني نخص بالذكر لهنا ماتش العمران اللي عملوه الناس راهو في الجهة هذيك، واللي عملوه الجمهور راهو حاجة exceptionnelle. يتغشوا من حقهم لانه يحبوا يربحوا. يقعدوا quelques détails مش مشكل. اليوم كلنا positifs وكلنا نمشيو في ثنيه واحدة. اللي اليوم معاكم شكري يظهر لي تعرفوه، une gloire du football tunisien و l'Espérance. حد ما الغرام والمحبة معناها ما كومش ماشيين، معناها شكري كيف كيف مهبول ب l'Espérance، مش من اليوم، اللي كان قبل. نحاولوا نحطوا اليد في اليد الناس الكل، نتعاونوا الناس الكل باش ننجحوا الفترة هذه والفترة الجاية. ان شاء الله ربي يوفقكم. هذا الكلام اللي نجموا نقولوا لكم انتوما، اعطيوا كل ما عندكم اللي مازال من هنا لاخر العام باش نجموا ترشحوا لنا l'Espérance. Je passe la parole لشكري. شكرا. اليوم باش نكون حاضر معاكم وباش نعطي معرفتي باش نضيف بها للمجموعة. كنا في الوقت القصير هذا، شوف، ما نجموش نتوسعوا في الحديث على خاطر في اخر saison ومازالونا ثلاثة ماتشوات مهمين الاولاد، مهمين خاطر عندنا الامكانيات الكل باش نكونوا ان شاء الله في البوديوم. نحضروا رواحنا بالكدا. انا بحذا الناس الكل، انا جاهز للناس الكل. اليوم انا بيدي زاد رياض راهو صاحبي من اللي كنا صغار، من قبل ما يدخل ما يكون مسؤول كانت تربطنا ديما علاقة ممتازة. ورياض من اللي كنت انا نكور ديما معايا. انا اخوكم الكبير، انا ال responsable عليكم، انا ترجعوا لي بالنظر في كل شيء، وانا مسؤول عليكم. وبعد عندنا برشا حديث. وان شاء الله تزيد تتحسن الامور. اي انسان يحبذ باش ديما يكون للافضل مع ال coach، مع staff، مع الناس الكل، مع الاخيان. انا ولد l'Espérance من اللي عمري 9 سنين. نكونوا الناس كل solidaires، staff technique، جوارات. سهلة ياسر. اليوم حبينا نعملوا تقديم صغير، الكلنا يد واحده، كنا نمشيو l'objectif واحد، هو نكملوا ال saison تاعنا en beauté، نسهلوا كل شيء، نوفروا كل شيء. واللي عنده اي مشكله، اي حاجة ماهيش ماشيه، انا هوني، انا كوارجي كيفكم، وانا باش نعطي اضافه نوعا ما اخرى من الرياض اللي احنا كوارجيه نفهموا بعضنا حتى بالغزره. الرياض كسب l'expérience كيف كيف، mais انا بحذاكم. اي انسان عنده مشكله، اي انسان عنده اي حكايه، انا اخوكم وانا عارفكم. سهلة ياسر الحياه، الحاجات ما تنجح كان بالثقة وبالمحبه الناس لبعضها. ما عندي حتى مشكلة مع حتى حد، ونحبكم انتم في بعضكم ومع الناس كل. حتى حد ما نحب عنده مشكله. بعد عنا الوقت باش نحكيو في 3 جماعات الاولاد هذوما. اي انسان عنده اي حكايه، انا هون. بعد غدو عنا ماتش، ما فماش ماتش سهل وماتش صعيب، مقابلة كأس، تعرفوا les surprises نتاع مقابلة كأس. حاضرين الناس كل واليد في اليد. ورياض مرة أخرى، حتى كان تبع ديما التنسيق وديما الواحد pour l'intérêt de l'Espérance، وهذه هي. ان شاء الله نكونوا موفقين الناس كل إيه، ان شاء الله نحضروا ماتشنا comme il faut البعد غدوه بقدره ربي. ميرسي الاولاد ونعملوا عليكم الناس كل. يلا.